لما تحب تفتح مشروع أكيد هتختار مكان حيوي زي مدينة نصر مثلا، وأكيد هتختار مكان يكون الكتلة السكانية فيه كبيرة علشان تزيد مبيعاتك، والأهم تكون الوحدة التجارية مساحتها تناسب نشاطك، وأكيد طرق الاستعداد مرنة، ويا سلام لو المكان موقعه مميز ومشهور وسهل الوصول ليه، ويكون متشطب جاهز وبأفضل وأحدث الخامات. وأكيد بتدور على مكان آمن زي مول، ويكون فيه كاميرات مراقبة وأنظمة إنذار وإطفاء حريق معتمدة وأفراد أمن مدربين بكفاءة. والأهم في ظل الظروف اللي بنمر بيها إن المول يطبق جميع معايير الإجراءات الاحترازية من تعقيم وخلافه. كل ده بنسميه معادلة صعبة، لكن مع أقصى مول المعادلة الصعبة سهلة ليك. دلوقتي تقدر تحصل على وحدتك التجارية متشطبة على أعلى مستوى وفي أفضل المواقع المميزة في زهراء مدينة نصر، وكمان تحصل على تسهيلات في السداد حتى 24 شهر، ومتوفر مساحات تبدأ من 15 ل 150 متر، بالإضافة لأنك هتحصل على تسويق لنشاطك مجانا. يلا مستني إيه؟ تواصل معنا الآن.